في سنة. هاي تعالي هقول لك، شكله زاكي، بحياتي ما شفتك اشي. طيب امسكيها شوي، لا تمسكيهاش، تمسكيهاش، تمسكيهاش. انا بقول لك تفتحيهوش بحياتك، بركي كان اشي سم. يسم بنص الشارع، يعني اذا بده يسم بنحط على جنب، بنحط على جنب. دودي انا خبره بهاي الشغلات، انت بعدك مش فاهمه. دودي خلص. لا ريحته يا بجنن ريحته. لا يويو هاد سم سم سم. لا لا مش سم، مش سم دودي، مش سم. برجعه محل. لا تربطيهوش، بعرفش افكه. هاتيه. برجعه باخذوه من هون، خلص بعرفش. هاتيه هاتيه والله والله بتعصبن. اعطيني اياه. يا بدناش، بنفعش ناكل. بنفع ناكل، هاتي. بنفعش. كرة كرة كرة. خلص يا الله دودي وحياتك. اسمعي بدو، اذا صار علي اشي خلص، اذا ما صارش علي اشي بناكله. طيب؟ طيب خلص. اصلا شو لا الآلة معي سحري. صح، انا السحري برجعنا. صح. جاهزة؟ يلا يلا. صار في اشي؟ لا منيح؟ ما عارف. طيب بدنا نخترع غناي للهاي الاشي عم ناكله. وزي لونك عامل حاله. يا زهري يا حب الزهري يلي كتير حلو. شايفة؟ وين الكيس؟ وين الكيس؟ وينه؟ ما في، انا متذكر. انا بعتك تجيب لي الاكل، ليش ما جبتش؟ مش عارف، انت كنت احكي بالتليفون. ايه؟ كنت احكي بالتليفون معك. اي تليفون؟ انت مسكت. وين الكيس؟ وين حطيته؟ وين؟ فرجيني اياه. هيو دودي. مرحبا. ايوه هذا الكيس. هذا كيس؟ اه. ايه ما شفناش شيء، احنا شريناه هذا. هذا الكيس انتوا شريتوه؟ اه. صراحة؟ اه. لا لقيناه بالشارع واكلنا. لا لا ممنوع ممنوع ممنوع. شيبس عادي. هذا اكل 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 ايه؟ اكل اكل ايه؟ اكل البسه. ايه؟ اكل البسه. اكلوه. اكل البسه تبعي. ليش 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 ليش؟ قلت لك جيب الكيس، البسه جوعانه، البسه جوعانه. ما سوى، نسيته. اخي بطني. او منخارك اشي. ايش هذا؟ عشان ثاني مرة تتعلموا تاكلوش الاكل من الشارع. هذا اكل بستي، هذا اكل بستي. بيس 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 بيس. وين في فوق؟ يا يا دودي احنا مثل ما جينا او رح.